طبعا شيء اكيد ما يكون نداء من كابوس حاكم الارض والسماء على اهل بغداد، يعني الجبناء. اوصل عير بنات بغداد شرط لما اقتل اهل بغداد بالنعال مدري بالحذاء. استقبلوا ايها الاغبياء من عمامكم، يعني ود الحل اشقياء. السما ود القحاب انتم اهل بغداد، يعني الصرامة. زلمتكم طيز علينا باب لا يحمى، ترى نكس كبيركم ونيش ونكسر العظامة. ترى احنا ود الحلة قرامة، نكس شكو شهيد ببغداد نطقه بالنعاس نفلش له الجمجمة. السبع مالتكم قبالنا يصير حال حال حرمة، الشايب مالتكم ايش قد ما يدق لنا ماطه يقولون وقعا بلاعيمة. استقبلوا هذا المايك من كابوس يعني القيامة. سمعتكم اخواتي القحبة اهل بغداد، انت قليلة بحقكم ما حد يكفيكم بالنعال. يكرم الله خيركم طيز بمطيز وجوكر عاوي، وعير بناتكم يضوي وكبيركم وجهه بس يعوي. عقدكم اطويلكم طوي غيران كابوس الحلاوي اتقان القوي. يلا بالعود جراوي.